طيران الميك. طيران الميك يقصف قرية معرة حرمة. معرة حرمة 15/10/2012. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر، الله أكبر. يا رب يا رب. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا عرب. يا شباب خلوا المكان، عم يرجعوا بيضربوا نفس المكان، عم يرجعوا بيضربوا نفس المكان. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. معرة حرمة 15/10/2012. يا الله. إلى نبيل العربي، إلى الجامعة العربية، إلى الاتحاد الأوروبي، إلى كل من يدعون بأنه حماة الإنسانية. انظروا انظروا ماذا حل بنا. والله العظيم كان هناك من الناس هنا سكان وهم يستهدفون المسجد، هم يستهدفون المسجد. هاي شظية، هاي شظية سخنة نار. والله مستمرين وصامدين حتى آخر نقطة دم فينا، مستمرين وصامدين حتى إسقاطك يا كلب يا بشار. معرة حرمة 15.